السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الطلبة الكرام، مرحبا بكم في فصل جامعة الرضوية منظر إسلام أونلاين. فالآن نحن حاضرون في حصة ديوان الحماسة، فأنتم مستعدون؟ نعم ما شاء الله والحمد لله، وأنا معكم من المستعدين، فاستمعوا إلي ما أقول وأنصتوا. نعم، أولا نقرأ العبارة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الشداخ بن يعمر الكناني: قاتل القوم يا خزاع ولا يدخلكم من قتالهم فشلوا. القوم أمثالكم لهم شعر في الرأس لا ينشرون إن قتلوا. أكلما حاربت خزاعة تحدوني كأني لأمهم جمل. إلى آخر العبارة. سمعتم العبارة؟ نعم ما شاء الله. وقال الشداخ بن يعمر الكناني. الشداخ بن يعمر هو اسم للشاعر، هو متعلق، وهو كان يتعلق بقبيلة كنان. من حديث هذه الأبيات أن كنانة وخزاعة كانوا حلفاء، أي قد عاهد بعضهم بعضا حينما يهجم على أحد منهما ظالم، يهجم عليه أحد من الأعداء فالآخر ينصره ويحلفه. فهمتم؟ هذه المعاهدة قد قامت بينهما، بين الخزاعة وبين كنانة، فكانوا حلفاء. فذات مرة وقعت الحرب بين خزاعة وبين بني أسد، ففي تلك الحرب غلب بنو أسد على خزاعة، فطلبت خزاعة نصرا ونجدا من بني كنانة، واستغاثت خزاعة من بني كنانة بذكر حلفهم، فإنهم كانوا فيما بينهما حلفاء. فذكر الشداخ قرابته من بني أسد وقال: نحن لا نحارب، فإننا بيننا وبين بني أسد قرابة، فلذلك عليكم أن تحاربوا وتقاتلوا منفردين. ويقول ويذكر في هذه الأبيات يقول: قاتل القوم يا خزاع، يا خزاعة اقتلوا القوم منفردين متوحدين، نحن لا ننصركم ولا نحلفكم في هذا الأمر، ولا يدخلكم من قتالهم فشل، أي لا يدخل في قلوبكم ولا يتسرب ولا يقتحم في نفوسكم فشل وضعف وجبن من قتالهم، فإنكم ناس كما أنهم أناس. نعم، فأنتم متساويون في الإنسانية، فكما هم يقتلون منفردين كذلك أنتم تقتلون معهم منفردين، ولا يدخل في نفوسكم فشل وضعف وجبن. فهمتم؟ القوم أمثالكم لهم شعر في الرأس لا ينشرون إن قتلوا. يقول: أولئك القوم أيضا مثلكم الإنسان، كما الشعر في رأسكم كذلك الشعر في رأسهم. حينما أنتم تقتلون فأنتم لا تنشرون مرة أخرى ولا تبعثون مرة أخرى بعد موتكم وبعد قتلكم، كذلك هم لا ينشرون بعد قتلهم، فأنتم متساويون، فعليكم أن تقاتلوا منفردين متوحدين ولا تخافوا. القوم أمثالكم لهم شعر، أولئك القوم أمثالكم
لهم شعر في الراس أيضا كما في رأسكم شعر لا ينشرون إن قتلوا، أي حينما هم قتلوا لا ينشرون بعد قتلهم كما لا تنشرون بعد قتلكم. أكلما حاربت خزاعة تحودوني كأني لأمهم جمل، أي حينما حاربت ووقعت المعركة بين خزاعة وقاتلت الخزاعة، كلما قاتلت خزاعة وكلما حاربت خزاعة أهم تسوقونني كالجمل المنقاد، كأنني جمل منقاد لأمهم. هكذا إنني لا أذهب ولا أسرع إلى محاربتهم. يقال بالأردية اے لوگو، اے خزاع، قوم خزاع، تم اس قوم سے قتال کرو اور تمہارے دلوں میں ان کے ساتھ قتال کرنے سے کمزوری داخل نہ ہو. وہ بھی تمہاری جیسے ہی تو قوم ہیں، ان کے لیے بھی ان کے سروں میں بھی بال ہیں جیسے تمہارے سروں میں بال ہیں. اگر ان کو قتل کر دیا جائے تو ان کو بھی دوبارہ نہیں اٹھایا جائے گا، جیسے کہ تم کو قتل کر دیا جائے تو تم کو دوبارہ نہیں اٹھایا جائے گا. تو سب برابر ہو تو قتال کرو، ان سے ڈرو مت، اور ہم تمہاری مدد کے لیے نہیں آئیں گے کیونکہ ہمارے ان کے مابین قرابت ہے. اکلما حاربت خزاعہ، پھر شاعر کہتا ہے کیا جب خزاعہ جنگ کریں گے تو کیا مجھے ویسے ہی ہانک کر جنگ میں لے جائیں گے، جیسے کہ ایسا کیا مجھے جنگ میں ہانک کے ویسے لے جائیں گے جیسے کہ ایسا لگے جیسے کہ میں ان کی ماں کا وفادار اونٹ ہوں؟ تو ایسے میں نہیں جا سکتا. وقال الحسین بن الحمام المری هو شاعر مخضرم صحابی مشہور يقول تأخرت استبقي الحياة فلم أجد لنفسي حياة مثل أن أتقدم. يقول إنني قد تأخرت وتخلفت من الحرب، تأخرت وتخلفت مستبقا للحياة مريدا للحياة زاعما أنني أكون حجا فلم أجد لنفسي حياة. لكن يقول لم أجد لنفسي حياة في التخلف خيرا مثل الحياة التي تكون في التقدم وفي الاقتحام في الحرب، فإن الحياة في التخلف هي حياة الخزل وحياة الندامة، والحياة في التقدم هي حياة خير وحياة باقية جاودة، فبينهما فرق. فحينما تخلفت مستبقا للحياة فقد حصلت حياة ذليلة لم أجد تلك الحياة خيرا مثل حياة في التقدم والاقتحام في الحرب. فهمتم؟ يقال بالأردية میں زندگی کا خواستگار ہو کر جنگ سے پیچھے ہٹ گیا، لیکن میں نے اپنے نفس کے لیے جنگ سے پیچھے ہٹنے کی زندگی کو ویسا نہیں پایا جیسی زندگی جنگ میں گھسنے اور اس میں پیش قدمی کرنے میں ہے. فلسنا علی الاعقاب تدمی قلوبنا ولكن على اقدامنا تقطر الدماء. فلسنا على الاعقاب تدمی قلوبنا، دم يدمي معناه رشح الدماء، قلوب جمع الكلم معناه الجرح، العقاب جمع العقب معناه واضح مؤخر الرجل. ولكن على أقدامنا تقطر الدماء، الدماء تقطر الدماء، هنا الألف للإشباع. فهمتم؟ فالمعنى يقول نحن لسنا بضعفاء حيث نولي وندبر دبرنا ونولي دبرنا، نحن لسنا بضعفاء بل نحن حينما نقابل الأعداء فنقابل متوجهين إليهم، فلذلك السيوف والرمح تقع على
على مقدمنا. فلذلك الكلوم والجراحات لا تقطر الدماء على أعقابنا، بل هي تقطر الدماء على أقدامنا. هذا هو دليل على بسالتنا وشجاعتنا، ونحن نقابل الأعداء متوجهين إليهم لا مدبرين عنهم. يقال بالأردية. تو ہم ایسے لوگ نہیں ہیں کہ ہمارے زخم ہماری ایڑیوں پر خون بہائیں، ٹپکائیں. ہم ایسے لوگ ہیں کہ ہمارے خون ہمارے قدموں پر ٹپکتے ہیں. یعنی ہم دشمنوں سے ڈرتے نہیں ہیں، ان کی طرف رخ کر کے ان سے لڑتے ہیں، بھاگتے نہیں ہیں. ہم نفلق حاما من رجال اعزة علينا وهم كانوا اعق واظلم. نفلق، فلق يفلق التفليق معناه الشق. هاما جمع هامة، الهامة هو مؤخر الدماغ، مؤخر الرأس. فهمتم؟ من رجال عزة، أي من رجال ذات وقار وكرامة. عزة، رجال عزة، أي رجال ذو عزة علينا وهم كانوا أعق. أعق أي أشد وأكثر عصيانا، وأظلم أي أكثر وأشد ظلما. يقول الشاعر: نفلق هاما من رجال عزة علينا، أي تارة نحن نشق هامات الرجال الأعزة ذات الوقار علينا. نحن نشق هاماتهم. لماذا؟ وهم كانوا أعق وأظلم، أي حينما هم صاروا أشد وأكثر عصيانا وأكثر ظلما، فبعد اعتدائهم علينا نحن نشق هاماتهم وجماجمهم. فهمتم؟ يقال بالأردية: نفلق هامان، ہم اپنے عزیز اور پیارے لوگوں کی بھی کھوپڑیاں پھاڑ دیتے ہیں، اس حال میں کہ جب کہ وہ بہت زیادہ ظلم رساں اور بہت زیادہ نافرمان ہو جائیں. یعنی ہم اپنی قرابتوں کا لحاظ تب تک رکھتے ہیں جب کوئی ہم پر ظلم نہ کرے، اور جب کوئی ظلم و ستم کا آغاز کرتا ہے تو ہم ان کے بھی سر پھاڑ دیتے ہیں، قرابتوں کا لحاظ نہیں کرتے ہیں. یہ شعر بطور تمثیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر میں بھی پڑھا تھا. نفلق حاما من رجال عزة علينا وهم كانوا أعق وأظلم. إلى هذا الحد ينتهي درس اليوم، فنحن نلاقيكم إن شاء الله فيما بعد.